40 اه هذا 40 بالضبط. حولت لك حسب لي سالب 180 بعدين بترجع تنزل على ياسر ناصر مستحيل. نفس الخطأ قال ايش؟ قال عربي. لا صاحب اشتغل في الاردن، صاحب اشتغل في الاردن على الاردن كله، قال اوسخ امه الناس عند العطار اما الاقصى ولا جاي
ليش عمل الجواب؟ السلام عليكم.
Cały świetny طلق مال بلدي الله يجبر عليك. عيادة ياباني معلم 9 تحية فلسطين مرة عربية قوم حجاب مش عارف ليش ضربوا يا ابراهيم اللي تسلك الان
بشكل صبر 35 شهر انا والله ما بقدر ولا حاجه. سلامات طبعا. الله يسلمك. اكبر راس نزل بشكل. يلا تعالوا بندوره بلديه تفاح المنوره. يلا 9 شيكل كيلو بندوره. يلا 9 شيكل كيلو بندوره بلديه. تعالوا بوسكين ب 10 شيكل كيلو بوسكين. احضر عصير طبيعي يا بوسكين. حاولنا عكس نص. عكس نص. ربي عم
هاي المواصلات. وين عم الناس؟ يا ويلو اللي مستقل يا ويلو. وصل الثمانية واثنين 15. هاي اللي بيخنق. اوعى تصورني عشان انا ما بتصورش. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
انا والله خدام ولا خد على بندورة تفاح يا بندورة 10 شيكل كيلو بندورة ب10 شيكل كيلو. وقيت فلفل ب6 شكل، وقيت فلفل ب6 شكل، وقيت فلفل ب6 شكل، الفلفل لما ال10 ب6، وكيلو بصل ب9 شكل، كيلو بصل ب9 شكل، وفول اخضر بالليل، فول اخضر بالليل، فكوس المحاشي، بنشتري كيلو بنشتري بالبودية. المحارب 400. لا لا مش فاضي. ما نظرها. ايوه بياخد بديش عطلني يخرب بيتك يعني بديش اوقف بدي حد كل واحد. صيادة بقول له صيادة. يا احمد
بالله اخر ايام ها. مشكلة تجيب حبة كده فراغ. قديش قلنا 35؟ لا مش خلاص احنا خلصنا مع بعض. طلعنا ترند اليوم.
هذا مذوب مثل ولا قصير مثل